كان أخونا يخطبنا باللغة الأردية بأحسن بيانه. الآن أدعو وراءكم للكتاب باللغة العربية الشيخ كابشا حفظه الله تعالى فليتفضل أنا ملتمس له. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي أنزل الكتاب هدى للمتقين وعبرة للمعتبرين ورحمة وموعظة للمؤمنين وشفاء لما في صدور العالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: أنا خاتم النبيين لا نبي بعدي. صدق الله العظيم. في البداية نرحب بحضراتكم جميعا ترحيبا حارا، ونقدم إليكم أزهار التبريكات والود والحنان وخالص التهاني بمجيئتكم إلى هذه الحفلة الميمونة المباركة. فأيها المسلمون، لا يليق بنا ألا نلقي الخطابة إلا على موضوع مرابط بمسمى هذه الحفلة، ألا وهو ختم النبوة. نظر إلى تحذير الناس وعدم الاقتراب بمن ينشر أفكارا فاسدة حول الإسلام ومطلق اللسان على الأنبياء، خاصة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، في الزمان في شكل منظم في المدارس والكليات والجامعات والمؤسسات الدينية والعصرية وملتقات القرى والمدن، حتى في التواصل الاجتماعي أيضا بنشاط آناء الليل وأطراف النهار، سواء على حدة أو اجتماعي. فأيها المسلمون، من جملة عقائد الضالة والمضلة المنتشرة في شبه القارة الهندية، ألا وهو عدم التسليم بأن نبينا صلى الله عليه وسلم خاتم النبيين والمرسلين، مع أن كثرة الآيات والأحاديث تدل على أنه آخر النبي لا نبي بعده، كما جاء في القرآن الكريم في سورة الأحزاب. قال سبحانه وتعالى في القرآن المجيد: ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين. قال العلامة العيني رحمه الله تعالى: خاتم النبوة بمعنى الطابع، ومعناه الشيء الذي هو دليل أنه لا نبي بعده. وقال العلامة القاضي البيضاوي رحمه الله تعالى:
ختم النبوة هو أثر بين كتفيه، ونعت في الكتب المتقدمة، وكان علامة يعلم بها أنه نبي الموعود. وأيضا قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: إن مثلي ومثل الأنبياء كمثل رجل بنى بيتا فأحسنه وأجمله، فجعل الناس يطوفون ويعجبون له ويقولون هلا وزعت اللبنة. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: فأنا اللبنة وأنا خاتم النبيين. وآخر الدعوانا الحمد لله.